بخير. وين؟ الله يحسب مريض تم زوز اخرين وراء. جيستومون هذاك علاش سألتك ديما الايامات هذو ما كنتش قاري تجيب. زوزورات بخير. Pisam perdido. بالأقران اللي بتجيب فريق المؤمنين. بكري. نومي ميسان سبب. بخير. Bon, استعملوا الإلكتروني. خلاص. اوكي. PC ما بديش البي سي معنا ما يصير بون هو يطيح الشارج بشوي بشوي ما يصير ديجا انا عندي اللي قعدت شهر محدود عادي Voilà, donc période qui était peu, rédaction de rapport, والكل هذاك ديما محلول يا بالضبط حتى انا هيك كرمتي بتاع البارح الرابور دو تيز بتاعك من البارح محلولك نكتب فيه remise de rapport اخر الشهر عايش ميرسي عايش به دونك وصلنا المره اللي فاتت وصلنا كملنا فاكتوري هكا فوالا دونك اليوم باش نقراو باترون جديد اللي هو بلوز او موان اصعب باترون في لي باترون دو كرياسيون اللي هو الابستراكت فاكتوريال فوالا دونك كان يلزم باش نقعدوا في سيونس كامل اوكي به شكون ماهوش فاهم الفاكتوري خاطر باش نطلق منه هو ربي يصلح جيت على الفورمة Donc, le facteur de principe نتاعو كيفاش هو يعمل séparation ما بين la partie création et la partie utilisation de votre classe. L'instanciation باش تولي تصير في كلاس وحدها والutilisation باش تولي تصير في الكود مين. دونك انت تذكروا الاكزامبل نتاع تراك شيب
دونك عملنا كلاس create وبعد منها هي عملنا héritage نتاع دو كلاس كيفكم اعملوا كابتور ديكرون بعثوهم خاطر فما دو فورم نتاع الفاكتوري دونك فما الفورم هذايا فما الفورم الكلاس فاكتوري تيريتي منها دو كلاس نتاع كرياسيون ولي كلاس هذوكم انستونسي لي دو كلاس نتاعنا اي بي ما نعرفش كان تفكروها ولا اوكي باهي donc le patron fabrique donc نعملوا une classe qui va permettre de créer des instances d'autres classes donc نعملوا deux classes واحدة qui va créer la classe A donc instancier une classe A واحدة qui va instancier une classe B donc les mots clés en général في les DS ولا في les examens يقول لك مثلا on va utiliser une seule classe pour créer كذا ولا كذا donc انت donc تشوف création donc حاجة أخرى زادة في les examens donc نلعبوا برشا على les mots clés من نوع هذوما donc on veut créer donc, peut-être un bar l'examen مش في الدي اس donc تعرف اللي فما un patron de création donc خاطر لاحظتها برشا يقول لك on veut créer alors que هو يعمل لنا عارف patron de structure ولا de comportement création donc نتواضع معناها الحكايه ان شاء الله حتى اللي نقرا نعمل عليه patron اخر création une seule classe fabrique création bon copier ou cloner un objet donc c'est prototype instancier une seule fois سي سانجلتون دونك توا اليوم باش تتعقد شويه الاخير دونك اليوم بلوز او موان باش تتعقد شويه اليوم باهي دونك باش ننطلقوا بالاكزومبل هذا دونك باش ناخذ لابليمونتاسيون سهله نتاع فابريك دونك عندنا اون سوبوز اللي عندنا دونك اوزين باش تصنع ثلاثه انواع نتاع كراف دونك ميكرو ميني ان لوكسجري كار donc bien sûr les trois classes micro, mini et luxury héritiers de la classe K. On a notre classe Car Factory qui va créer soit micro, soit mini, soit luxury. Et c'est une fabrique binaire. D'accord? Elle est fabrique. Mais, donc nous avons deux modèles. Donc, deux usines. Une في l'USA وواحدة في Germany. Donc, كل واحدة منهم elle va créer soit micro, soit mini, soit luxury بالطريقة هذه. Donc, on a deux usines. Usine USA, usine موجودة في Germany. كل واحدة منهم تصنع نوع من الكار هذا. Donc, مازلنا في الفابريك. Donc, on instancie en utilisant une seule classe. Une classe وحيدة. Donc, مثلا create car. ومن بعد suivant الشوا نتاع l'utilisateur باش يختار واحد من ثلاثة أنواع هذا. Donc, on suppose اللي الكار اللي مع الكهرباء اللي تصنع في اليو اس اي ما فيهاش لي ميمز اوبسيون نتاع الكهرباء اللي تصنع في جيرماني. معايا؟ دونك مش نفس لي اوبسيون، مثلا الميكرو نتاع اليو اس اي دونك مثلا مايلز بار دونك مايلز بار اور اللي جاي من جيرماني مثلا كيلومتر بار اور. اي دوطخ اوبسيون اخرين دونك شويه مختلفين بارابور ما بين اليو اس اي والجيرماني. دون سو كا شنو نعمل؟ Donc, كل واحد عنده configuration différente. Dans ce cas, donc il y a une étape pour choisir le diagramme. Donc, mini, donc le cas, bon, micro. Donc, comme je disais, واحدة تصنعت في اليو اس اي، voilà. Donc, par rapport وين صنعت؟ واحدة تصنعت في اليو اس اي، واحدة تصنعت في جيرماني. الكلاس يو اس اي يوزين باش تصنع جوست الكار ميكرو يو اس اي. بخير. Donc, le cas, donc le factory de l'USA, donc ça c'est laquelle micro USA. Le factory de l'USA, ça c'est mini USA. Ça c'est luxury USA. بالنسبة للجيرماني ça c'est micro Germany, mini Germany and luxury Germany. Donc كل واحدة منهم تصنع objet différent من l'autre. Ok? Donc معناتها les classes USA usine Germany usine قداش فيهم من méthode d'instanciation? Les classes USA هذوما USA usine et Germany usine قداش فيهم من méthode d'instanciation. Donc نذكروا méthode d'instanciation فقط فيها return new اسمه صغير واحدة فيهم عندها ثلاثة. فوالا دونك شقة فيها 3 دونك شقة فيها دونك كيما قال زاد الكتاب تيمز دونك شقة فيها return new micro USA return new مي USA et return new luxury USA. هذا هو الباترون كابسول. فوالا
patron fabrique abstrait Chiam. Donc, il permet de créer une interface pour créer notre objet. معناتها اول حاجه باش نعملها باش نختار الانترفاس اللي باش نصنع منها، باش نصنع من يو اس اي ولا باش نصنع من جيرماني، ومنها هي باش نصنع لي زوبجي نتاعي. اوكي بون انتم شفتوا الريتار. باهي نعم l'implémentation de l'intégration. Donc, K factory, donc تصنع K تنويع ميكرو ميني ولا لاكجري. Donc, عندي une méthode create K باش تعمل لي donc suivant le choix تاع l'utilisateur باش ترجع لي est-ce que un objet de type micro ولا ميني ولا لاكجري. Donc, هذه الفابريك اللي نعرفها. بعد قلنا supposons il y a عندنا deux factories، واحده موجوده في اليو اس اي وواحده موجوده في جيرماني. Donc، تولي بالطريقه هذه. يو اس اي جيرماني usine وكل واحده منهم تصنع ميكرو ميني لاكجري. Donc on suppose بعدها اللي كل usine باش تصنع كاز اما ديزوبسيون معينه. معناتها مش كيما الميكرو اللي تجيني من اليو اس اي مش هي اللي تجيني من جيرماني. دونك الشيما هذا ما عادش يصلح تولي كيما هكا. دونك عندي ثلاث انواع نتاع كرا ميكرو ميني لاكجري، عندي دو usines يو اس اي وجيرماني وكل واحده منهم باش تصنع الفواتور سبيسيفيك لها. معناتها يو اس اي يوزين باش تصنع ميكرو يو اس اي، باش تصنع ميني يو اس اي باش تصنع لاكجري يو اس اي. دونك كل واحده من يو اس اي يوزين والجيرمان يوزين قداش فيها من ميثود دو كرياسيون؟ كل واحده منهم قداش فيها من ميثود دو كرياسيون؟ فيها 3. دونك سكيما الفاكتوري. دونك الفاكتوري عندنا كان ميثود واحده دو كرياسيون. لان عندنا دونك في اليوزين فاكتوري كلاس ابسترات اللي فوق عندنا 3 ميثود ابسترات. On a réutilisé les 3 méthodes. Donc, on va implémenter les 3 méthodes pour faire l'USA usine et pour le Germany usine. Ok? Donc, c'est votre fabrication. Voilà. Bien, donc juste, je vais faire l'implémentation. Donc, on va utiliser le diagramme avec. Je vais vous dire que toutes les méthodes, c'est في كل كلاس. Donc on va نعطيكم un exemple d'utilisation تاع الباترون هذا. Bien sûr نعطيكم exemple في الكا معناتها في كا تنجموا تلقوا فيه، اما من بعد لازمكم منه هو تفهموا معناتها en général كيفاش نستعملوا. Oui, bien sûr. Mais عملتوا كابتور المره اللي فاتت وصلتوا اوكي باهي خاطر ما تفسخ في التابلو. اوكي باهي دونك لي كلاس نتاعنا نحن كيفاش عندنا كلاس ابسترات عندنا كلاس ابسترات اللي هي factory هذه سي نوتر كلاس ابسترات منها هي باش نيريتيو لي دو زوتر كويزين يو اس اي عشان باهي جماعة تيمز قاعد نكتب في التابلو اسكو قاعدين تشوفوا ولا؟ اي واضح شو واضح. دونك اللي ما يشوفش دونك يقصوا ويرجع. يو اس اي فاكتوري et Germany factory.
باهي بعد قلنا صح ايوه باهي دونك كل واحده من هذوما يبقى الفكريه ثلاث انواع بتاع الكلاس. عندنا مينيم ميكرو ميني لوجيك قلنا et bien sûr les trois classes هذوما كل واحدة منهم اشتريتي منها deux classes. Juste continuer pour j'ai je m'en vais en sorte. Donc, les classes internes et les notions nationales. On peut les instancier. Donc, création carte جديد. Donc, on a USA Factory باش تكون مربوطة بال voilà عندنا زاد features هذو جديد. قلنا باش تكون مربوطة من USA et USA. بالنسبة لجرماني باش تكون مربوطة Mais donc la question qui se pose maintenant, c'est les implémentations et les petits في كل classe. Donc les classes elles avec les suivants micro, mini, logique. Donc comme juste les classes instantielles, c'est ça on va faire le programme interne. Donc juste حاشي البارتي فوقها. هاي شنو usine factory باش يكون مكتوب فيها. ماشي هذيك انترفاس هذيك كلاس ابستراكت. ردوا بالكم ها هذيك الكلاس ابستراكت. اي انا مانيش عامل لي بوانتيي هتشيب تعرفها كلاس وقتاش تعرف فرق حتى كان ما كتبتش معناتها من فوق وقتاش تعرف الفرق بين الانترفاس وكلاس ابستراكت. دونك تبدا واحد امبليمنتس. دونك امبليمنتس هو البيش هذاك. اوكي واضح؟ انا هو ليش حطيته من فوق على اليسار. به نحطوا فيها حتى شيء براسيل. كيفاه؟ ماناش باش نحطوا فيها شيء اللي زي فاكتوري. لا باش نحطوا فيها الكلاس ابستراكت نتاعنا. اوكي فوالا شنو باش نكتبوا فيها بالضبط؟
Donc les trois méthodes abstraites internes. Donc اللي هما create شنو؟ ميني وميكرو. Voilà. Donc c'est notre classe abstraite. Le type de retour نتاعها شنو؟ Objet du type micro. Micro. بعد عندنا donc c'est le type de retour mini. Et create. Luxury. Le type de retour, c'est... Mais... Donc, سؤال توا donc هذوما خاصين بالكلاس هذا وهذوما ce sont des méthodes abstraites. هكا ولا؟ Donc USA Factory شنو باش نحطو فيها؟ نفس لي ميثود. Donc ناخذ un exemple. Donc ناخذ create micro. Donc méthode create micro. Donc juste باش نكتبها en Java. Donc public. Donc type de retour c'est quoi? كيف سي لازم كل شيء كيف ميكرو كريت ميكرو. Voilà. Donc, micro. Create. Donc c'est le type de retour. Hein? Create. Micro. Donc l'implémentation chez Compose. Code selon ma spécification américaine. C'est return. Donc c'est USA et micro. Donc c'est return new. Micro USA. Voilà, suivant spécification. Donc je fais un. Return new micro US. Quelle c'est l'implémentation? Donc, create mini shift qu'on fait dans l'USA Factory. Ah, donc si je peux faire. أعطيني l'implémentation شوية مش كيما هذيك. Hein? Voilà. Donc, juste donc ça dépend de l'USA ou de Germany ou non l'objet اللي تحب ترجعه donc تحب تبني donc الميني باش تكون فيها return new mini USA luxury باش تكون فيها return new luxury USA donc نجي للجيرماني لهنا نحب نكتب الميثود create luxury donc شنو باش نكتب l'implémentation return create شنو ميكرو ولا c'est create luxury méthode luxury return luxury Germany voilà donc Germany return new luxury Germany j'ai ok donc maintenant le principe on a des questions on va nabdاو un exemple un autre exemple est-ce qu'on a des questions ben donc là j'ai un exemple d'implémentation utilisation par patron donc c'est le diagramme de classe de l'abstract factory donc على قد انواع les objets اللي نحبوا نصنعوهم على قد les méthodes create use الفابريك ولا الفابريك abstract يعني عندنا زوج انواع نتاع اوبجي عندنا كلاس A كلاس B donc عندنا deux méthodes de création create class A create class B كان جا عندك 10 لهنا donc class A class B class C ماشي donc تكون عندك 10 create وعندك bien sûr l'implémentation نتاعهم باش تكون لوطه وعلى كل méthode de création
على كل اوبجي باش تعمل ميثود دو كرياسيون. دونك في الكا هذا سي انترفاس نجم نطيح على كام تاع فيه كلاس ابستراكت. دونك وقتاش نستعمل كلاس ابستراكت اون جينيرال في الفابريك ابستراكت. دونك ما تجيب جيست ان ديتاي صغير هنا. نستعمل كلاس ابستراكت وقت يكون عندك اون امبليمونتاسيون حاضره تحول لك تختار انهي الفابريك اللي باش تستعملها اوتوماتيك معايا. Donc, automatiquement, votre code, il va choisir une fabrique qui s'amènera. Vous avez une classe abstraite. Mais, donc, si vous avez le code, il y a une classe qui s'amène automatiquement. Prenons un exemple simple. Maintenant, interface, comme code, vous avez l'application تاعك l'interface نتاعها تتبدل suivant votre système d'exploitation. Donc, automatiquement, ماكش انت باش تختار انهي فابريك باش تستعملها بلوتو معناتها الكود نتاعك لازم يختار. كيفاش؟ ناخذ ليكزامبل هذا. باهي. دونك هذا سي نوتر كلاس ابستراكت اللي جاي من فوق بالكود. الفاكتوري من فوق اللي باش يريتيومي هذه دو فاكتوري نتاعها. اون سيبوز اللي عندنا الكود هذا qui va créer une interface graphique et l'interface dépend du système d'exploitation et entity. معايا؟ Est-ce que tu comprends ou pas? Donc, la création des objets dans l'interface dépend de votre système d'exploitation. Donc, nous avons une classe GUI Factory, classe abstraite, mais interface. علاش خاطر باش نحطوا فيها une implémentation تاع كود. Donc l'implémentation ça va tester. Donc get factory elle va tester. Est-ce que le système d'exploitation تاعك de type OS ou Windows? Donc si c'est de type OS X, il va retourner le factory تاع OS X. Si c'est Windows, ça va retourner un objet de type Windows. معناها كان نرجعوا notre diagramme de classe تاعنا. انا نحكي في النيفو هذا. Donc النيفو هذا c'est une classe. الكلاس هذا elle va tester. انا نوع الفاكتوري اللي باش ترتولي. Donc elle teste le système d'exploitation اللي هي. Donc كان le système d'exploitation il est de type Linux. Il est de type OS X. Donc ترجع الفاكتوري للينكس. L'utilisateur il va utiliser factory head. Si c'est de type Windows, elle va retourner le factory head. Donc اللي هو الكود اللي موجود هنا. Donc get factory if système, donc juste read from config file, juste fonction مكتوبة قبل. Donc si système égale à 0, donc les fichiers n'existent pas, donc on va retourner une factory. Si ça existe, donc notre système d'exploitation est OS X, on va retourner un factory type OS X. Ou bien sûr, ما ننساوش les classes abstraites. Les classes abstraites اللي موجودين في votre diagramme create objet KD, create objet KD, etc. Est-ce que les classes هذه الأولى مفهومة ولا؟ بعد ما نتعدى لين بعد. Ça va? Okay. Donc, قلنا عندنا هذه l'abstract factory منها هي on va hériter deux factory. Donc, c'est Win factory. Et puis c'est donc لهنا Win Factory qui hérite de GUI Factory اللي هي الكلاس الأولانية هذه. عندنا فيها la méthode donc على قد les objets على قد les méthodes de création. donc معنا كان نوع واحد تاع objet اللي هو button. donc عملنا méthode create button اللي هي l'implémentation نتاع l'interface donc نتاع méthode abstraite اللي موجودة في الكلاس abstract. اللي هي هذه. L'implémentation تاعها كما قلت لك بكري c'est directement return new نوع l'objet اللي باش ترتوني. donc c'est classe Win Factory elle va retourner un objet de type WinButton. الثانية كيف donc الديفيرونس لهنا c'est OS X button في بلاصة WinButton. اوكي donc لهنا من بعد بيان سور لي زوبجي اللي باش تتصنعهم. دونك نجم نحطوا اللي نحبوا عليه. جيست عملنا كلاس دونك كلاس ابستراكت باتن حطينا فيها اوبشن وحطينا فيها ميثود ابستراكت بينت وحطينا فيها ان جيتر. جيست الكلاس اللي نحبوا نصنعوها ما يهمنيش برشا.
On va صنعنا les deux, donc عملنا implémentation تاع les deux classes, donc عملنا win button et OSX button. Juste عملنا implémentation تاع méthode abstract. L'utilisation تاعها كيفاش باش تصير؟ donc deux classes اللي فيهم واحده باش تصنع الوين فاكتوري واحده باش تصنع الOSX فاكتوري. نجم نحطوا اللي نحبوا عليها comme implémentation. bien donc في المين donc كيفاش باش نستعملوها؟ donc عندنا اول حاجه باش ناخذوا الجيت فاكتوري باش ترجع لنا انهي فاكتوري اللي باش نستعملوها suivant notre système d'exploitation. Donc si on utilise un système d'exploitation Windows, ça va retourner un objet de type WinFactory. Si le système d'exploitation c'est OSX, ça va retourner un objet de type OSX Factory. بعد لهنا الفاريابل factory ما نعرفوش انه التيب دوبجي اللي يرجع. On va l'utiliser directement, mais il y a une donc le type qui a s'amené, c'est le type générique du WinFactory. Donc la partie le WinFactory, le OSX Factory. Donc ça amène un type générique. Donc là, je peux parler à remarque de tout le monde. Dis-moi, le type des variables, le type le plus générique possible. Bien sûr, mais type object, un type Yamato. Donc مثلا هنا عملنا باتن ما حطيناش وين باتن ولا او اس اكس باتن. دونك علاش؟ على خاطر ما نعرفوش انه التيب دو بوتون اللي باش يرجع اي فاكتوري دونك لوبجي اللي يرجع من هنا بوان كرييت باش نحطوه في الفاريابل اي باتن هنا من بعد اون فا يوتيليزي لوبجي نتاعنا من غير ما نعرفوا انه النوع اللي يجي. هذا يصير الفابريكاسيون. شكون عنده دي كيستيون؟ دونك لي زيتيليزاسيون باش نشوفوهم الكل ان شاء الله في التي دي. دونك لهنا بون هي ديفيكولتي مش في ليوتيليزاسيون، ديفيكولتي هي وقتاش تفرق تستعمل الفاكتوري ولا الابستراكت فاكتوري اون جينيرال. دونك اون جينيرال الابستراكت فاكتوري كيبدا عندك دو نيفو نتاع شوا. نيفو الاولاني كيما لهنا، نيفو الاولاني شوا دو سيستيم ديكسبلوتاسيون، النيفو الثاني هو الشوا نتاع البوتون اللي تحب تصنع. دونك شوا نتاع لوبجي اللي تحب تصنع. دونك هنا جيست نوع واحد نتاع اوبجي بوتون، نجمو نزيدو انواع اخرين نتاع اوبجي. field set, text area, etc. باهي دونك ديما عندنا دو نيفو نتاع شوا. في الفاكتوري جيست عندنا نيفو واحد نتاع شوا. جو في بي يا اما بار شيك والا بار كارت مثلا. نعرف انا دونك نختار انا الشوا اللي نحب عليه. لهنا دو. اوكي دونك هذا غروسو مودو شنو هي الديفيرونس ما بين الفاكتوري وابستراكت فاكتوري. دونك ان شاء الله تديك مانيش نسمع فيك. تفضل. ما سمعتكش. مانيش نسمع فيك، ما نعرفش اسكو كان عندي ولا عندهم الكل. جماعة تيمز اسكو جماعة تيمز تسمعوا فيا؟ في شويه قصر في صوتك متقطع. دونك كاليتي نتاع الكونيكسيون صافا. أنا ما نفرقش ما بين الفاكتوري وابستراكت فاكتوري. باهي دونك غروسو مودو الفاكتوري باش تحط فيها كام ميثود واحده دو كرياسيون. الابستراكت فاكتوري باش تحط فيها بليزيور ميثود دو كرياسيون. الفاكتوري عندك نيفو واحد نتاع شوا. دونك كيما قلت ليكزومبل نتاع بكري جو في بي يا اما بار بي بار نعرفش انا كاش والا بي بار كارت. ابستراكت فاكتوري باش يولي عندك دو نيفو نتاع شوا كيما لهنا نيفو دو شوا دو سيستيم ديكسبلوتاسيون ونيفو نتاع شوا نتاع لوبجي اللي تحب تصنع. فهمتني؟ اي فهمتك. اوكي دونك اون جينيرال في لي اكزرسيس يقول لك بار اون ميثود وبعد يظهر لك اللي فما دو نيفو نتاع شوا في الكرياسيون. دونك في الكرياسيون تاع لوبجي عشني فهمتوا الفاكتوري صايي. باش نخدموا ابليكاسيون دونك باش نخدموا تي بي. دونك باش نخدموا تي بي صغير باش نتعلموا شويه امبليمونطاسيون مش صعيب برشا. ومن بعدها باش نتعداو الباترون الاخراني اللي هو مونتور. باش تيدي يمكن باش نقعدوا في سيونس كامله يمكن. هو ماذا بيا هو ماذا بيا باش نخلطوا نعملوا ماكسيموم ديكزرسيس. ماذا بيا نكملوا بكري اي ديجا بلي زيكزرسيس باش تفهمهم اكثر. خاطر هكا
معناتها مش ما تنجمش تفهموا شيء، فما نيفو ما تنجموش تفوتوا. دونك تعرفوا شو معناتها فاكتوري، تعرفوا شو معناتها ابستراكت فاكتوري. اما كان جبت لك كا نورمالمون في الدي اس شابيتر نورمال الى ان ياتي ما يقال ذلك، خاطر عملناو الكوفيد والكل هذاك علاش عملنا شابيتر واحد. دونك سنين ما نعرفش. به لا اله الا الله نسيت كيف نقول. به دونك لهنا باللي ماكش نجم تشوف الديفيرونس ما بين الفاكتوري وابستراكت فاكتوري اللي باترون اخرين. دونك كما نجيبلكش كا من الاول للاخر تقراه ماكش باش تعرف روحك اسكو فهمت ولا لا. دونك لهنا نتصور فاهمينه كا باغ كا بالواحد بالواحد، اما كي تلمهم الكل مع بعضهم ما قلت ولا صعيب. دونك ماذا بينا نخدموا لي زيكزارسيس. به دونك نخدموا ابليكاسيون دونك تي بي باش تعلموا شويه امبليمونطاسيون، وبيتيتر كان فما دي بروبليم واحد ما فهمش ولا حاجه باش نعمل دور باش نشوف. ومن بعد كان قعد لنا شويه وقت نبداو في الباترون من بعد باش السيونس اللي من بعد نكملوا في ساعه ونخدموا تي دي. دونك كان كملنا الباترون لي 5 باترون في ساعه نخدموا تي دي باش من بعد يقعد لنا وقت لي دي اس. بي دونك فابريك ابس باش نعملوا اكزرسيس. نحبوا نعملوا ان سيميلاتور دو ماغازان دو مeubles. Bien, donc on a famille de produits, chaises, canapé, table à café. Bien, كل objet هذا فما des variantes. Donc on a une chaise moderne, chaise victorienne, chaise art déco, canapé moderne, canapé victorien, etc. Les objets, on a des variantes. Ok? Ah. Donc un utilisateur, donc client, يحب يطلب نعرفش انا عنده شري من عندنا قبل شيز يحب تابلو بس. دونك ماذا بينا كيف التابلو بس اللي باش نبعثوها له على النوع الشيز اللي طلبوا قبل. معناتها لازم ما عندوش ما شريش هو حاجه مودرن يطلب نبعثوا له حاجه ارت ديكور. اوكي دونك هذايا بيتيتر ما تنجمش تمبليمونتيوها. دونك لازم يكون عندكم باز باش تعرف شنو هو شري قبل، ومنها هي باش تعرف انا هو الوبجي باش تركب. دونك الميثود تاع هذايا دونك جيت فاكتوري في الكا هذايا ما كنتش نجمو تعمل. دونك جوست حاسب الامبليمونطاسيون الاصلانيه نتاع الابستراكت فاكتوري. دونك اللي حاسب به انا دونك سي دو كريي الكلاس ابستراكت نتاعك فاكتوري donc abstract factory ومنها هي on va créer on va hériter les 3 classes factory نتاعنا. donc حاجتي اول كا بالنيفو الاولاني. دونك انا باش تفيقوا في الواحد باش تفيقوا برواحكم فما حاجه ماهيش واضحه. حاجتي بالنيفو الاولاني هذا. دونك النيفو نتاع شوا الاولاني. اوكي معايا؟ اوكي صافا هذيك التيري دخلت للتاب بتفهم مش حاجه نسيتها عديتها. اوكي وانت زاد تفكر مسيو شنو نخدموها بالكود معناها؟ اي تكتبوا كود جافا. اوكي دونك عندكم النيفو الاولاني هذاك صبيت الكوره لا اوكي دونك خاطر هي قلت لي دونك ما فهمتش. دونك شوفوا من الكور الكلاس وعندنا لي نيفو هذا. دونك من هنا تحبكم تعملوا لي النيفو الاولاني تاع الابستراكت فاكتوري كلاس اللي ريتو منها فاكتوري. دونك تكتب كود جافا ومن بعد تعمل دوره ومن بعدها بحب النيفو الثاني اللي هما لي زوبجي اكري. جوست رمح صغيره جوست اعملوا ار ديكو فيكتوريا باش ما نضيعوش وقتها. دونك جوست اعملوا دو زوبجي اكري. دونك دو فاريونت بيتو دونك ار ديكو و فيكتوريا. سي نورمال نعملوها انترفاس. فيكم انتم اللي الكود بقى خاطر كيما تكتب اثنين كيما ثلاثه ما ينقلقش. وي سير الكلاس الاولى نجمو نعملوها انترفاس برانسيب. دون سو كا وي دونك رمح باهيه في الكا هذايا الكلاس الاولانيه باش تعملوا انترفاس على خاطر ما فيهاش امبليمونطاسيون اللي باش تقول لك انا هي اللي لازم تاخذ. فهمتوني؟ لهنا حاس يا راكم مش فاهمين يا عدل وكاهو ما ولا متشمتين فيا ما نعرفش خاطر من بكري عاملين لي هكا. شنو؟
بوزيتيف معناتها ما يزيدش. دونك يصير شويه بوزيتيفيتي معناها. نعرف الدنيا سخونه والجابون الدنيا سخونه بلوز او موان طقس اليوم سافا معناها سافا. دونك طقس نتاع خدمه طقس نتاع ديزاين باتر. بالنسبه لي انا طقس نتاع رابور. Bon, كان فما بروبليم سوينا دونك مانيش قاعد. ما نحبش التخليط. بي اتش بي على جافا على سي بلس بلس ما نحبش التخليط. بون في البي اس ما نجيبوش برشا كود كيما هكا، باش نجيبوا حاجه صغيره معناها دونك ما يقلقنيش. دونك نحطوا لي جافا ولا اما خاطر زاد يعملوها عشان برشا في البي اس. راهو في الابستراكت فاكتوري جيست نوع صغيره. الابستراكت فاكتوري راهو كل كلاس من الفاكتوري تصنع الكلاس الاخرين الانواع الكلاس الاخرين الكل. خاطر ساعات نلقى مثلا يو اس اي يوزين مربوطه بميكرو يوزين وميكرو جيرماني او ميم طون. دونك راهو كل كلاس راهي تصنع الانواع الكل ما تصنعش كان نوع واحد. ريتها برشا هذا. دونك بدات نعمل بعض البارتاج ونقول لكم الناس كيفاش يخدموا. فما عاوده برشا. كيما هكا مش مشكل نعملها خاطر ما نحبش نشوفها الغلطه هذه في الابستراكت فاكتوري. باهي. دونك غلطه نشوف فيها برشا في الاي دي اس ما نحبش نشوف وما نعرفش علاش يعملوا فيها. خاطر عندهم لانكس قدامهم ينجم ينقلوا ديريكت. وما اخرى ماذا بيا نقلوا من لانكس حاولوش تفلسفوا.
خاطر شوف برشا تفلسف. دونك يعملوا حاجه كيما هكا. دونك عندنا دونك الكلاس ابستريت من فوق ولي دو فاكتوري، واحده هكا واحده هكا، واحده من هنا، وعندنا لي زوبجي ا كريي. دونك عندك عرفت انا لوبجي الاولاني l'objet thing. Deux autres objets. Donc deux classes plutôt. Et puis il y a des qui هكا. Donc l'abstract factory. هذه factory voilà. دونك ردوا بالكم في الابستراكت فاكتوري تعملوا حاجه كيما هكا. دقيقة حاجة احنا ما عندناش بارتاج. التليجرام اللي صورته بك كيما هكا. دونك شفت لهنا لوبجي هذي، دونك نسميهم انا، دونك نعطيهم اسامي 10 هذايا. شنو معناها اللي فهمته لازم معناها يعطيو كل شيء هذا اللي تيب الكل. فوالا دونك لازم ياخذ من لي تيب الكل. دونك لحظه بركا، دونك جوست نسميهم باش نجم بس بيهم بيس. لهنا هذه ماهوش ابستراكت فاكتوري هذا ديجا. دونك هذه سي فاكتوري عندك ديجا عندك كلاس نجم تصنع زوج انواع تاع اوبجي. الكلاس هذايا نجم تصنع زوج انواع تاع اوبجي اما يكونوا من نفس الاوبجي. دونك هذه سي لو فاكتوري. الابستراكت فاكتوري لازم تصنع الكلاس نتاعك نجم تصنع بليزيور اوبجي. دونك لهنا تنجم في ميثود واحده تعملها هذا، فهمتني؟ دونك الغلطه لهنا دونك باش تولي هذه ابستراكت فاكتوري لازم دونك هذا مثلا يصنع هذا وهذا يصنع يصنع هذا. اوكي دونك ردوا بالكم من الغلطه هذيك. فوالا أما البروبليم شوف ما عرفت ما البروبليم ما سألتنيش. أي دونك في الكا هذا انترفاس سكري. لا دونك ما لازمش تكون انترفاس خاطر لازم الميثود تاعهم اللي صار امبليمونتي ولازم لي اوبليغاتوارمون نانستونسي لي كلاس هذوك. فهمتني؟ دونك لي ميثود فيهم امبليمونتي ما لازمش تكون انترفاس وما لازمش تكون كلاس ابستريت. علاش؟ خاطر اوبليغاتوارمون فابريك دو لازم نانستونسي باش نجم نصنع لي زوبجي هذوك. اوكي كلاس واش انستونسي ولا كلاس موش انستونسي من امبليمونتاسيون. ردوا بالك تذكروا عاد لي تيب داسوسياسيون ليه راح نتستيو نعمل تيست صغير. هو اصعب باترون معناها ما يصيرش.
نعملوا تيست. دونك لو تون اللي يتحل التابلو pendant que le temps est travaillé. راح نعمل تيست صغير على لي اسوسياسيون. باهي هذا ايش يتسمى؟ ليش هذيك شنو هي؟ اسوسياسيون يوني ديريكسيون. دونك ينقى انا اسوسياسيون من نوع هذا ايش معناها؟ شنو UML, diagramme de classe. Les associations sont عندنا هذه وعندنا هذه وعندنا هذه وعندنا هذه. دونك هذه فيش وعندنا هذه وعندنا هذه وعندنا هذه. Attends. كيف؟ بشوية. هذه اغريغاسيون. هذه الاغريغاسيون معناتها لوزون. انا جاي بشوي. ليه خلقت لها اغريغاسيون؟ اما باهي هاي بالواحدة. الأولانية شنو هي؟ دونك إذا تلقى أسوسياسيون اش معناتها في الكود؟ إذا تلقى فما أسوسياسيون ما بين كلاس A وكلاس B اش معناها؟ لكن باش تعملوا دياغرام دو كلاس باش تعملوا عليه امبليمونتاسيون كود من بعد ولا؟ دونك إذا تلقى دو كلاس ما بيناتهم أسوسياسيون يوني ديريكسيونيل اش معناتها في الكود؟ ميسيرش عادي ميسيرش عادي. مازلنا أول عام باسم زاد وأقل من شهر هكا ولا؟ باهي عندنا دو كلاس A B ما بيناتهم اسوسياسيون من نوع هذا اش معناها؟ معناتها راهو فما اتريبيو في الA التيب نتاعو B. فهمتوهاش هذه؟ بون ما تعرفوش كيفاش نستعملوه يعني. مش مشكل. خاطر هذوما باش تحققوا من بعض لي باترون دو ستركتور وفي الكومبورتمون. دونك تلقى فلاش من النوع هذايا ولا فلاش كيما هكا مثلا اش معناها؟ باهي دونك هذا اش معناها؟ معناتها راهو فما اتريبيو في الA التيب نتاعو B. باهي وكي يبدا اسوسياسيون هكا دونك الثانيه هذايا نتاعو B فما اتريبيو B التيب نتاعو. دونك اسوسياسيون بي ديريكسيونيل. الثالثه الرقم زوز كيف هذوما زوز هيريتاج. باهي بون علاش فيكم هذوما الكل على خاطر باش ما تقولوليش هذايا راه ما قريناهاش هكا وهذا ماهيش ملونه ما نحبش نسمعهم هذوما. باهي هذا
كيف كان عندك عندك implémentation donc interface. كان عندك تابلو مسيو فيه ذا ما يصيرش مثلا. يقول لي عندي كان تركز عليه نبعثه لكم بعد شوي. هذه implémentation ça. Donc انترفاس. l'héritage entre guillemets تاع l'interface. اوكي هذه لوزونج هذه اغريغاسيون. اش معناتها اغريغاسيون في الكود؟ تجي تكتبها في الجافا كومبوزيسيون l'agrégation في الجافا كيفاش تكون؟ كيفاش تعمل اغريغاسيون في الجافا؟ دونك كيما لاسوسيسيون العاديه اما كي تصير ديستركسيون تاع الكلاس A الكلاس B تقعد لوبجي B يقعد موجود. باهي اي ما عندنا دو تيب، عندنا الفيبل وعندنا الفورت ولا كيفاه؟ مش عندنا دو تيب الفيبل والفورت. فوالا دونك هذيك ليان فيبل دونك كي تصير ديستركسيون تاع الكلاس الكبيره دونك اللي كيوصل على تريبيو الاتريبيو نتاعها يقعد موجود دونك ما تصيرلوش ديستركسيون. مثلا ما نعرفش باتو باساجي مثلا كي تنحي الباتو الباساجي يقعد موجود. دونك هذوما الزوز كيف علاش عملتهم؟ خاطر في الدي اس عملناهم في بلاصه ما جيتهمش هذه جاتهم هذه ما قريناهاش ديريكت. مين عندهم نورمال كنتم عاملين ولا هذوما؟ توا عرفتوهم هذوما كيف دونك هذوما زوز هذه شنو هي؟ كومبوزيسيون. دونك فوالا ليان دونك تصير ديستركسيون تاع لوبجي كبير يفلوس كل ديستركسيون تصير ديستركسيون. دونك il y a مثلا دوسيي فيشي دونك كان تفسخ الدوسيي فيشي البوست كل يتفسخ. دونك امبليمونطاسيون تاعها اون جافا دونك ما نجموش نعملوها بالجافا اكزاكتومون نجمو نعملوها كيما مثلا بالسي بلس بلس. دونك سي بلس بلس تصنع ان ديستركتور تصنع لي ديستركتور. دونك فاش نقري سي بلس بلس بون او سي بلس بلس فما لو كونستركتور كيما في الجافا وفما زاد لي ديستركتور. دونك لي ديستركتور يصير لابيل كي تصير ديستركسيون تاع لوبجي. دونك انا نصنع ديستركتور تاع لوبجي ا مثلا qui تبدا معاه une association de type composition من النوع هذا لازم ناخذ en considération pour détruire l'objet اللي في وسط اللي في composition. alors que l'agrégation donc l'agrégation ما نعمل كان destruction تاع l'objet. donc هذوما الزوز كيف enfin هذا شو الديستركتور في الجافا يعملها واحدة ولا؟ كيفاه؟ الديستركتور في الجافا يعملها واحدة. نعملها واحده donc destruction c'est automatique donc ما نمبليمونتيهاش. donc le garbage collector والكل donc tout est automatique donc مساط اقل خدمه لكم انتم. هذه شنو؟ لا هذه شفناها donc c'est instancié. donc ايش معناها؟ donc نلقى انا دو كلاس donc فسرتها المره اللي عندي دو كلاس A كلاس B. دونك نلقى ما بيناتهم مليان من النوع هذا. دونك لازم ديما ان مو كلي من فوق. دونك لي اون جينيرال لي مو كلي باش نشوفوهم انستانسيي تو يوز. دونك معناتها راهو دونك كي تلقى اسم ليان انستانسيي لهنا معناتها راهو فما ميثود في الكلاس A va instancier un objet de type. معناتها باش تلقى فيها return new donc return un objet de type. donc شرط يكون new. use معناتها فما ميثود في A va utiliser un objet de type. مثلا فيه ميثود باش نستعمل باش نلقى مثلا B3 ميثود موجوده في الكلاس هذيك لو تيب يوز. اوكي دونك توا بالخدمه تحفظوهم وحدكم. مازال فما لي باترون. شنو نبعث لك اكزرسيس هذا اللي يكمل ينجم كملت الكل. اي ايه باش نبعث لك على الكابتورة ديسكسيون. اوكي دونك كان اللي يكمل ينجم يبعث لي. C'est bon. C'est bon. Oui.
حاشي بالمبل فاكتوري. سافا هذاك المطلوب. سافا مضطر. Oui. Ah, ça je sais pas. Les gars. كيف تسويت نفس البي سي؟ ليه تعبت انت حطوا نفس البي سي ولا شيكوا مع بعضكم البي سي؟ Tu les os depois da vez. Donc ce qu'on fait faire. ضاع الكود. هيا إذا جوني
عملت آخر مرة في الموديل بروجي. Validation الأولى 10% من النوت. Conception, validation الأولى. مش عاملها الثاني. المجموعة دي تدور في درجين راه. يقام درجين. سواء. حاضر. ديجا الديس الجماعة الفاهمين يكملوا في أقل من نص ساعة. الجماعة الفاهمين. معناتها أنا ما نفسرش. معناتها أنا ما نفسر. ميرسي. أوكي. إن شاء الله. إن شاء الله. حد بنات الديس. خمس كون ديس. ديس كانت تجي البارتي هذاك هاو كيما عملناو نجمو نجيبو بنات. خاطر سهل علينا. جيست ردوا بالكم الاغلاط اللي كنتم عليهم خاطر نشوف فيهم ديما ينقاط. عملنا في الديس اقل نوت ديسي ولا 11 كلهم نوتات طالعين. ليه ما مش صعيبه راه. بون هو جي ساهل اما ما نجمش نجيب في الديس ما نجمش نجيبوا حاجه صعيبه. البارتي هذه ساهله معنا سورس دو نوت. الإكزامان هو المشكلة خاطر يكثروا لي باترون تدخلوا بعضكم واحد تذكروه واحد لا مرات اللي كان فابريك يولي فابريكا في الصيف صحيح شيء.
عرفت شحال الثانية مثلا On est dans le contexte de la tablette. Quand tous les arguments voilà, on peut dire le new, l'objet et le change. Oui. عندك تفاصيله تعمل لي دياجرام بالكلاس بتاع الطفل يعني الاسم بتاعك يعني بعد السن بيكون اي وما كيف بقى لكن كنت الدرس الاخر ونسيت ما قلت هالفوش لحظه بقى ثاني شيء باش نرجع للتابلو اللي كنت فيه فما رمق نسيت ما قلتهاش لازم نقولها خاطر نقولها برشا كاين لي شوز دونك لي اسوسياسيون اي راهم ماهمش كيف كيف
دونك ما تحطليش اسوسياسيون ليش وانا على اساس شنو فما هيريتاج راهم ماهمش كيف حل التابلو لحظه باش نجم نفسر Est-ce que tu as trouvé la carte? تصور كذا شيء لازمني نستنى ترجمة. دونك يتصوروا لي فلاش كيما هكايا والا كيما هكا على اساس راهو هيريتاج راهو ولا ماهيش امبليمونتاسيون راهو غلط الخدمه من بعد. اوكي دونك هيريتاج راهو فلاش مسكر هكا امبليمونتاسيون كيف كيف. اوكي ردوا بالكم ها باهي بون خاطر قالوا لي باهي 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 ومن بعد عملوا غلط. Voilà, le niveau de choix نوع كل تاعك باش تختار فيك شرطه سين تصل معناتها اول نيفو تختار يا مودرن فيكتوريا يا فيكو بعد تختار يا شيخ السوق يا كوبيتي انت هنا عملت العكس مش ما خاص l'application ce qui est demandé لازم كمان العكس donc ça dépend on a des تقول لك هنا والسوق خاطر ça dépend de l'application لان قال لك اش نصنع الجي تاعك tout en dépend du type de catégorie تاع الجي اللي عندك تختار الكاتيجوري باش منها هي لازم تصنع لوجيك دونك تكمل الطريقه هذه باش تصنع للمال انا جي فيكتوريا انا جي اربيكو منها هي تيجي جي فيكتوريا جي اربيكو دونك عكس كل شيء دونك لازم تصنع الكاتيجوري ومن بعد تصنع الجي الحق قلت لي لازم يكون ما لازمش نعرف هكذا انا خاطر تليفون روح كاس تلقاها مكتوبه كانديس دونك نشوف بعض الناس ايه دونك هنا العكس ديجا نحطو بعد شغال فاكتوري دونك من هي مع فيكتوريا فقط كل شيء تمام ايه دونك فاكتوري من هي تختار فيكتوريا الى موديل شنو هي تختار شيء الكولوكتيف فهمت؟ لكن يقول لك ايه؟
وقتاش وصلتوا انتم لهنا؟ تسعة من درجة اللوطة مش قصة. لا أنا لهنا 9 على كيف 9 درجة وما جا حد. فوالا دونك أنت تفقط حطيك شي دونك تزيد 20 مينوت غير 4. الله طريق رويد طريق رويد طرق الكل. خذوا الصوت.